اولا لازم نكون نعرف او نكون متفقين انه الطبيعي انه الطفل يتنفس عن طريق انفه وليس عن طريق الفم. لدرجه انه الطفل اذا ولد وعنده لا قدر الله انسداد الانف الخلقي، نضطر نحط له انبوب تنفس ونفتح الانسداد، لانه الطبيعي انه الطفل يتنفس عن طريق انفه. اذا بدا الطفل يتنفس عن طريق فمه، يكون فاتح فمه وهو نايم، هنا ننصح الوالدين انه بمراجعه الطبيب، لانه قد اكثر الاسباب شيوعا، خاصه اذا كان الطفل يتجاوز عمره 6 شهور، اللي هو التضخم اللحميه. ممكن يكون تضخم اللحميه، تضخم اللوز واللحميه، تضخم اللوزتين، او يكون عنده اعراض تحسسيه او افرازات.